بسم الله الرحمن رب المشرقين ورب رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا رب المشرقين ورب المغربين فبأي مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان ما شاء الله فبأي يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم صدق الله العظيم.